سنة 1907 في مقبرة منسية وسط الصحراء، علماء الآثار اكتشفوا جثة غريبة جدا. ملامحها مش واضحة، مشوهة ومحفوظة بشكل غريب. ولما قروا الألواح اللي حواليها عرفوا إنهم قدام جثة مش عادية تماما. ده جسد ملك حاول يحدث كل الآلهة في مصر، وجسمه اختفى بعد كده للأبد. إخناتون واحد من أكثر الفراعنة غموضا في تاريخ مصر. اسمه الحقيقي كان أمنحتب الرابع، ابن الملك أمنحتب الثالث، لكنه قرر يتمرد على كل شيء، على الكهنة، على المعابد، على الآلهة القديمة كلها. أعلن إن في إله واحد فقط، ألا وهو آتون قرص الشمس، وغير اسمه لإخناتون، يعني المفيد لآتون، وساب العاصمة طيبة وبنى مدينة جديدة اسمها أخت آتون، النهارده اسمها تل العمارنة. تخيل فرعون مصر يمحي اسم آمون من كل المعابد، يكسر التماثيل، يمسح النقوش، يهدد سلطة كهنة طيبة اللي كانوا مسيطرين على الدولة كلها. كان ثوري، بس مش كل الناس كان شايفاه كده. في ناس بتعتبره أول موحد في التاريخ، وناس تانية شايفاه مجنون. بعد وفاته حصل انقلاب صامت. كهنة آمون رجعوا سيطرتهم تاني، تم محو اسمه من كل النقوش كأنه ما كانش موجود أصلا. المدينة الجديدة اللي بناها اتهجرت، وكل تماثيله اتكسرت، والأسوأ إن جسده اختفى لحد النهارده. محدش متأكد إذا كانت الجثة اللي لقوها في مقبرة كي في 55 هي ليه هو ولا لحد تاني. في ناس بتقول إن الجثة كانت مشوهة واتحللت بسرعة غريبة جدا، وناس تانية بتشك إن في مؤامرة لإخفاء كل أثر ليه. في دلائل بتقول إن إخناتون هو والد توت عنخ آمون، وده يفسر لك ليه توت عنخ آمون حاول يرجع كل حاجة زي الأول. رجع عبادة آتون وغير اسمه وبنى معابد جديدة. إخناتون الفرعون اللي حكم مصر 17 سنة ومات أو اتقتل أو اختفى، حاول يغير الدين ويحكم بإله واحد، لكن تاريخه نفسه انتهى واتحذف. فاضل سؤال واحد: هل فعلا التاريخ بيكتبه المنتصرون، ولا في قصص بتفضل دايما مدفونة تحت رمال النسيان؟ لو عجبتك القصة ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة، لأن اللي جاي أغرب بكتير. سلام.